صحيت يا الخوة، راني مشخشخ عندما ألتقي معكم، وبدون أن ألتقي معكم دائما مشخشخ ومستطلع، مستنفذ، مسترجخ، نوويا، مفعول به. فالأحداث دائما وللأبد تتهاطل، والتخطيط راه باين يا الخوا، التخطيط راهو باين، لا هروب منه. هذه ما انا نعطيكم رايي كوم دابيتود، نعطيكم دائما رايي يا الخوا، وقليل من الخطرات من المرات وين غلط، وراني نكرر باللي جو اوكي ميريت، يعني التسلسل هذايا تاع الاحداث والماضي والتجربه تقول لك باللي ها كيفاش وهذه شيء طبيعي. شيء الوغ واش لاحظنا على هذا التخطيط اللي راه جاي للجزائر؟ هذا التخطيط تلاحظوا، راك تشوفوا، يبان لك شغل السميشه هذايا واش راح يصرى، واش راح يواسيو. ما نقولش الحكومه الجزائريه، لان الحكومه الجزائريه رخيصه، ابلا فونتريست. Ce sont des gens qui n'œuvrent que pour l'Occident, qui n'œuvrent que pour les sionistes. هذه راني نقولها ونعاودها، والتاريخ يشهد على هذا، سيشهد على كلامي هذايا وتشوفوا. باسكو هذا بوتفليقه وجماعته ils n'ont de considération que pour هذوك الشعب الجزائري. سي une merde pour lui, c'est vraiment une merde. يعني عنده لونوزي كي تهضروا على الشعب الجزائري. كيسكو سي سيت ميرد لا، مي نو سي لو اورون، نو سي هادو كاع. ويجيبوا هادوك الشياتين moyennant quelques affaires scabreuses avec des rentrées d'argent conséquentes, bien sûr. Je parle de Slel, Gayet, شنو هذا قسنطيني، درابكي، اكسيتيرا اكسيتيرا. وش كيفك شادينهم يعني، ولا يروحوا من الحكم هادو. هاد السلاله كاع ريسك كرو، باسكو طون كاين هاد الكلون اللي راه حاكم، هادو ما يصالهم والو. هادوك لي سبير الشياتين هادو اللي هضرت لكم عليهم، عطيت لكم الاسامي تاعهم درك، هادو ما يصالهم والو. مي سي يا كواك سو سوا بان يسون دون لا ميرد، باسكو وهذا هو اللي راهم خايفين منه، من بوترتيخه. الله يترتخوا ان شاء الله اكثر من اللي راهم ترتخ، وجماعتهم لتحت. سي جونتي كي نقول الله يترتخوا، فاصون انا ربي ما يسمعليش باسكو ما نعملش. بارادوكس. مي ندعي اون سي جامي، اون سي جامي. يا ربي ترتخوا ترتيخه ما تصيبلهاش الاعراب ديالها، والله ما على بالك، ولا كسره ولا ظاهره ولا معميه في اخره. اعطيه خليه وشنو استبلع. واش راح يجي درك؟ واش راح يجي تخطيط؟ اسمعوا بيان وعلى بالكم باللي 90% واش قلت من 2009 رواح سي رياليزي، يعني كلي انا اللي درت التخطيط هذايا. درك يدخلوا يعاودوا يجيبوا عباسي المدني، يعاود يظهر. هادو كاع تاع ليكس فيس،
كاع يوليو في لي تيليفزيون الجزائريين ولي تيليفزيون تاع الجزيره ولي تيليفزيون تاع العرب هذو كاع يعاودوا يطلعوا، يعاودوا يجيو في القمه. سي نورمال باسكو هادو هما اللي خوفوا بهم الشعب، باسكو كي تسمع حماد داعش هذاك يهضر ويقول لك انا نحكم بالشريعه ربي ومن بعد لا ريبوبليك، alors qu'il vit dans une république. Donc déjà هذا راه اور لا لو. dans une république ما كاش ربي، لا ريبوبليك، لا ريبوبليك هي الصح. هذيك هي اللي تواسي المساواة ما بين الناس، اللي مدين مدين، اللي ما يمش بالدين ما يمش بالدين، ايسيتيرا ايسيتيرا، كل واحد عنده حقه، واللي ادي الاخر يخلص. هذه هي لا ريبوبليك. اما الشريعه، الشريعه واش فيها؟ تولي انت ملحد كافر، لازم يقطعوا لك راسك، لازم يقطعوا لك يدك، لازم يقطعوا لك، لازم يقطعوا ولا غير بالتقطاع. والبلاد اللي فيها هاد المهابل هادو راحت في كيل الزيت، راحت في كيل الزيت، ما فيهاش هضره، هادي ما فيهاش هضره. دونك شفاو بيان، دوك الفيس ديكس فيس هذاك يعاود يطلع عباس المدني، دوك يخرج، دوك خاطر طلعوا بيان سور التخطيط هذا امريكان ناسيونيست، التخطيط هذا للجزائر، باسكو سي تري امبورطون. راني نقول لكم بوترتيخه وجماعته ما يروحوا غير ولا يحطوا كارثه، وهي هما لي ميزيولمون تاع الزبل هذو، تاع الزبل سي دو لا ميرد، سي دو لا ميرد ابسولي. حماد داعش، علي بن حاج وكاع داك الشفيت هذاك وكاع سي دو لا ميرد ابسولي، يعني كاكا، سي دو كاكا، سي دو كاكا. الراجل ولي يقول لك في المنام شفت الرسول 11 فوا ودار لي وجهو هنايا، سما دار له بوش ابوش، سما تباوسوا، هو والرسول تباوسوا، ما حبش يقولها برك، مي لا رياليتي قال لك دار لي وجهو هنايا وشوف فيا بعينيه، يسمى مارياج بور توس. فوالا. دونك رانا جايين لها اترافير حماد داعش اي لا كليك. سي اون سيرتيتود ديال خواتي، ما فيهاش تقولوا لي لا هكذا لا هكذا. انا جو فو مي او ديفي، اتوندي كالكو طون وتشوفوا لا بروشين شوز كي فا اريفي في لو موند سي الجيري. ما فيهاش هضره. هذا العام فيه تخطيط نووي، وانا نقول لكم ولا شيبة النار هذا تاع بوترتيخه يكون عايش، ساسرا او موا سبتمبر. او موا سبتمبر ما فيهاش تمسخير. نوليو ربي يسمح لي بها، ولا غير ربي يسمح لي بها، نوليو هكذاك، باسكو سي لا بلو غروس بار دو غاتو l'Algérie. وانا قلت لكم ديجا l'Algérie ils ont commencé par l'Algérie en 88. Ils ont commencé par l'Algérie en 88. ما كلاتش، عاودوا استناو، ils ont étudié l'affaire bien وعاودوا لونساو. ودونك بيرشيل مازالوا الان يعمل، يعني سو سرا لولتيم بوت، لو بوت فينال لالجيري. كي طيح للجزائر وخلاص ما يبقى فيها والو، تولي شغل ليبيا طاق على من طاق، باسكو يفو ريكونيتر يا خاوا. شكون اللي راهم حاكمين لي ميديا؟ شكون اللي راهم حاكمينهم؟ تاع بوترتيخه في الجزائر، ياك كاع نتاع رشوه وتاع كذب وتحريميت ونفاق اكسيتيرا. النهار الشروق لو ان تي في هذوك ما نهضروش عليهم. فوالا. اي دونك سافا اريفي، هادي سافا اريفي ا موين كو لارمي الجيريان لي زوفيسي احرار، يعني اللي راهم او سان دو لان بي يخرجوا
ديجا ينحيو بوكرش هذاك، يحكموه هكذا، هاي بلع استبلع، هاي يا ربا بريميرمون شارعوا للرب كاع هو وولادو. لي زافير لهنا ما شفتوش كيفاش كيهضر مع بوترتيخه. وي وي يعني ربك وكاين بيرسوناليتي. وبوترتيخه كي كان مع بوش كي يحلل فيه، يا ربك ليماج هذيك ما تروحليش انا، يا ربك الرخص بأتم الكلمه. الرخص هذاك هو الرخص، رخيص رخيص رخيص، هادي ما فيهاش هضره. تقولوا لي انت وي كيفاش تهضر ومن هذا بريزيدون. بريزيدون ماشي بريزيدون، هذا سي ان فويو اللي حطوه. سي با مون بريزيدون. الالجيري شكون الالجيري؟ انا نعرف الرجال اللي في الجزائر. هذا الفاميليا هذه تريبريزونتي الجزائر. جامي، من المستحيل، من المستحيل يا خو. دونك راني قلتها لكم ديجا بلي يقول لك حنايا ولا هادو، حنايا ولا هادو. وكي تشوف في لا تيليفزيون لي بروغرام هادوك تاعهم مع شمس الدين هذاك، وتشوف كاين واحد اخر كانا اللي تليفونيو له الناس جزائريين وجزائريات، يقولوا له انا نمت روحي مع الرسول، وحق الله تعالى يا خواغر هكذا، انا نمت روحي مع الرسول واش يقول لها وي هذه شي مليحه، ويفتي لها، يبدا يفتي لها. ولا وحده قالت له عندي وليدي يبكي في الليل. سي لا ريشيرش سيونتيفيك اترافير لا ريليجيون، يعني باش تشوفوا بلي العلم خرج من الاديان. قال عنده مشكل، اسكو وليدك هدايا يبكي في الليل هكذا ويزقي؟ هي تقول ايه يزقي. قال قلت لك هذا يشوفوا وين طاحت. دوك لي جون هادو اللي راهم طالعين، لي جون ما يعرفوش الدنيا، ما يعرفش الدنيا. واحد 12 14 15 ما يعرفش الدنيا، يشوف هكذا يقول لك هادو كبار باللحيه هكذايا ويهضر هادشي. دونك سون بو تركوفري بيرسون نو دي ريان. واحد ما يقول كامل يقول لك وي سي نورمال. ولا الجنون ولا انا اطرح سؤال الى شمس الدين يا اخي، شفتوه وريتكم لا فيديو هذيك وين يقول المراه هذيك يحكم لها راسها هكذا ربك وهي اون بلان جويسونس هكذا. وي انكور وهو راهو سي سيكسيوال سي لا فريستراسيون سيكسيوال اللي تدي لها الاشياء هذه. يعني on recherche le sexe à travers autre chose. Ou la religion joue un grand rôle dans la sexualité détournée. دونك الحكمه واش يقول؟ يهضر مع الشيطان، يهضر مع الجن يهضر مع الجن اللي راهو داخل الجسم هذاك. اسمه سي ان كود راهو واش ان كود وبقى تما لازم حتى يموتوا لي باتري باش يخرج. وقال له شمسو، شوفوا شمسو قال له ما عنديش الوقت، كون عندي الوقت والله غير نلتها بك. شمس الدين يا شمس الدين يا ما شاء الله يرحم بابك، خذ وقتك وسينك على كاميرا. انا والله غير انا عندي وقتي ديجا، راني فرغ شغل، راني نوض على 12 ايام والله غير على 12، ما عنديش بزاف من الوقت، راني فرغ شغل. وسينا لا كاميرا هكذايا وجيب هذوك اللي عندهم الجنون وخرجهم ونشوفوا. خذ وقتك، ما عندوش الوقت باش يخرج الجن. شوفوا واحد جان كيشوف هكذا واش يقول لك يا ربك هذا الجن هذايا صح، هذايا كاين منه، ما عنديش الوقت باش نتلها بيك. باسكو لو كان عنده الوقت ادميطون عندها الجن سي غراف. دونك لازم يفو لا سوفي يا شمس الدين، لازم تاخذ وقتك. خذ وقتك وسينا لا كاميرا اون ديريكت، حاوليك دوك يخرج الجن وورينا هذا الجن هذا ربو هذا وريهولنا انت راك راح تسلك المسلمين كاع، تسلكهم يا ربك من الجنون. يا عهد الجاهليه يا ربكم، عهد الجاهليه سي كو دي جون هادو يزي كروا يامن بولوي. هذاك هو الصح، هذاك هو الصح.
حنا سا مديرونج با دون لو ميسور وين يبقى في الكوان تاعو. لو بروبليم وين راه؟ انايا كي ما في بارلي سي كو دوك تشوفوا باغ اكزومبل تقراو هنايا تحت لا فيديو هادي يا كافر يا سكرجي يا كدا ويا كدا. انايا واش عليه كيسبوني وانايا فو با نهضر عليهم. هذا هو السؤال الذي يطرح. كون جا واحد مدين حقيقة مدين، يعني جو بارل دو لا سبيريتواليتي، يعني بينو وبين ربو حتى حاجة ما تقيسو. باسكو لا سبيريتواليتي واحد اللي مدين ريالمون il n'a pas besoin de preuves, il n'a pas besoin de preuves. Ce n'est pas un matérialiste، يعني ماشي لازم يشوف الحاجة ولا توفي الحاجة باش يامن بها. لا، لي موان يروحوا لي موناستير هكذايا هادوك سون دي جون بيو وجامي يجي هاديك او كونترير ils ne font que du bien. اللي يداوي اللي يفلح الارض يفتح الارض لي سيستيريان هادوك كيما تاع لي موان دو تيبيري، كيما لو بير كليمون منين جات لا كليمونتين. سيتي ان ريليجيو، هاد لا ريليجيون تاعو اي بينيفيك بور لومانيتي، وخلق ان فروي. Ou quel plaisir nous procure cette clémentine, issue du bigaradier, de l'oranger amer et du mandarinier. La particularité de c'est une mandarine sans pépins. هذه خرجها واحد مدين ولكن دين المسيح. نعم. دونك يا الخوة لا بال اي دون كون دي زالجيريان على كل حال. نكرر، الدين ولا دخل السياسة، الدين خمج. راكم تسمعوا حمادة عش يهضر على ماش يهضر لك، يهضر لك على الحبس 11 سنة حبس، يهضر لك على المنام 11 خطرة شاف 11 خطرة شاف الرسول. il y a pas de pour lui dans sa tête، c'est يبلغ. شوفوا لي ريفيرونس اللي عنده. حكم جو سي با نيمبورت كيل بي اوروبيان هكذايا اسكو يهضر لك على ان تريك ريليجيون؟ نو، ان بيي بور لو فار افونسي لازم تنحي. يعني قلت لكم ليطالي وما ادراك شحال من وجدان تاع الدم اللسان باش نحاو ليغليز من ليطا. ولهذا اوروبا تقدمت تقدم رهيب، وحنايا يجيبوا لنا الدين، وهذا تخطيط صهيوني 100%. صهيوني. نيويورك، واشنطن، تل أبيب، لو تريانجل، لو فامو تريانجل. التخطيطات العالمية كلها أتت من هنا. والتخطيط هذا جاء من بعد لا دوزيام غير مونديال، أين قالوا وقرروا بأن كيفاش تحطم البلدان المسلمة بالدين الإسلام وبالنساء. هاوليك بياشيل هاو جابين بلوند للجزائر اللي رايحة دوك تسمعوا بها هاد ليستوار هادي. البلوندا هادي اللي جات للجزائر باش تخلص شوية الحالة. دونك فوالا. واش نقول لكم انا؟ دونك لا بال اي دون كونت دو بوبل الجيريان. وعندي كلمة لصحاب الصحراء على لو غاز دو شيست. انا معاكم 100%، ولكن حذاري باسكو على بالنا بلي كاين دي زوانجي اللي يدخلوا نيمبورت كال مانيفيستاسيون ويدوروها يحولوها، كيما دار الفيس في 88. لا مانيفيستاسيون بدات عند لي كوليجيان ماشي لي ليسيان، لي كوليجيان وديمارات في لوزين تاع رويبه، لوزين سوناكوم تاع رويبه 88. ومن بعد في لامارش واش شفنا غير صحاب اللحم.
أصحاب اللحية عمرهم ما يخترعوا ولا يواسيوا ولا يدخلوا في المعمعة ويخمجوا لك الحالة. وهذا تخطيط صهيوني، وهذو كلهم يعملون مع الصهيون، وعندكم أدلة على هذا. ما فعل قطر في فلسطين، ما فعل قطر في الدين الإسلام. وعباس المدني وين راه؟ في قطر. وليدو برك وليدو يا ربكم الدراهم اللي عنده وليدو. وكيفاش حل التلفزيون في انجلترا؟ كيفاش؟ منين جاو الدراهم؟ منين جاو؟ كي فينونس تو سا؟ داعش شكون يفينونسي في داعش؟ شكون؟ كيفاش حتى داعش جا هدايا ولاو عندهم هاد الدراهم وهاد التمسخير كامل؟ دونك لا بالي دون الكون دي زالجيريان ولا فريمون. انا نشوفو. دونك فوالا انا عطيت لكم دابري التسلسلات. سي توجور موا سبتمبر سي تريك لا توجور. سي انتر لو موا سبتمبر et le mois de décembre toujours. Mais ça commence au mois de septembre. Le mois de septembre, c'est très important. C'est le mois le plus dangereux pour les pays sous-développés. Le mois de septembre. Voilà. Ok. Voilà. Donc, أشكركم على حسن انتباهكم. رغم كل هذا كله مهما جرى مهما كان، تحية الجزائر. تحية الجزائر. استبلع.